هلاو حبايب قلبي، شلونكم؟ اليوم راح نسوي حلا دمار يجنن. هنا أنا بالبداية خليت قطعة من الزبد وذوبتها، وهالدور راح أضيف عليها 3 ملاعق من الطحين، وأبدي أحمس الطحين بالزبد، بس ما أخليه ياخذ لون، لا، ما أريده ياخذ لون الذهبي، مجرد هيك كم تقليبة. وهالدور أضيف عليه 3 أكواب من الحليب، وأبدي أخلط بيه إلى أن يتجانس الحليب ويا الطحين. هالدور أضيف عليه السكر، وطبعا السكر حسب رغبتكم، حسب الحلاة اللي تحبونها. وهالدور أضيف عليه ظرف من كريمة الشانتيه وظرف من الكريم كراميل، وأبدي أخلطهن إلى أن يصبح عندي الخليط.